بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونسأل الله سبحانه وتعالى في هذه الساعة أن يتقبل منا ومنكم هذه الصلاة وجميع الأعمال الصالحة وجميع الصلوات والقيام والصيام وجميع الأعمال الفاضلات، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير. أبشركم أنكم في خير منذ دخلتم هذا المسجد، فأنتم بإذن الله بين ذكر وتسبيح وتهليل واستغفار وقراءة قرآن وصلاة، فهذه كلها خيرات، فنسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم القبول. الأمر الآخر حفظكم الله، إن الله عز وجل امتن على هذه الأمة بمنن عديدة، ومن أهم هذه المنن أنها تعمل قليلا وتؤجر كثيرا، فجعل الله عز وجل لهذه الأمة محطات تتزود بها في الطريق. فالمسلم مسافر في هذه الدنيا، والمسافر تعلمون أنه لا بد أن يتزود بالزاد، فيمر بمحطات لكي يتزود إما من وقود أو غذاء أو يستريح، فهذه محطات في هذه الدنيا. فالله سبحانه وتعالى شرع مواسم الخيرات ليتزود الإنسان منها بالطاعة، وليست إلا لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. فخلق الله عز وجل الزمان والمكان، فاختص من الزمان أفضله وهو شهر رمضان، واختص من رمضان العشر الأواخر، ثم اختص من العشر الأواخر ليلة القدر. وليلة القدر تعلمون أنها خير، يعني أكثر من 1000 شهر. نسأل الله سبحانه وتعالى ألا يحرمنا وإياكم أجرها. ثم اختار الله عز وجل في الأزمنة التي خلقها الله عز وجل مكة المكرمة، وهي أفضل الأماكن. ثم خلق الله عز وجل الملائكة، فاصطفى منهم جبريل عليه السلام فجعله أفضل الملائكة. ثم خلق البشر واصطفى منهم الأنبياء، ثم اصطفى من الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم، وجعل من البشر جعلهم أمما، فجعل أمة محمد صلى الله عليه وسلم من أفضل الأمم. فهذه منة من الله جل جلاله أننا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وأرسل لنا جبريل عليه السلام بالوحي إلى محمد صلى الله عليه وسلم، وأنزل الله عز وجل كتبه فجعل أفضلها القرآن، ثم أنزله على أفضل نبي وفي أفضل مكان وفي أفضل زمان وفي أفضل ليلة، خيار من خيار. فإذا استشعرنا مثل هذه المسؤولية وجب على الإنسان منا ألا يضيع هذه الفرصة، لأن الإنسان سيمضي وقته سريعا. فأمس نستقبل رمضان ونقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه وكذا وكذا وكذا، وندعو الله أن يبلغنا رمضان، ونها نحن الآن قد تجاوزنا النصف. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم ما مضى، ويغفر لنا ولكم، ويطيل أعمارنا لنكمل ما بقى، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير. حري بالذكر في هذه العجالة أن يتنبه الإنسان لوقته، لأن الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك، وخاصة إذا كان الوقت شريف كما قلت لكم. والناظر في أحوال الناس في أول ليلة في رمضان وثاني ليلة وثالث ليلة إلى 10 ليلة يجد المسجد مليء بالمصلين، ثم يبدأ العدد يتناقص، وهذا خلاف السنة. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في رمضان كله، ولكنه في العشر الأواخر كان يجتهد أكثر من العشر الوسطى والعشر الأولى. فالإنسان يعود نفسه في بداية الشهر ويجد ويجتهد لكي يستقبل العشر الآخرة بالطاعة وبالقيام. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يشد المئزر ويوقظ أهله ويصلي ويحيي الليل ويعتكف كذلك. إذن هذه أمور جعلها النبي صلى الله عليه وسلم في آخر الشهر لكي تكون خاتمة لهذا الشهر، والأعمال بالخواتيم. هناك
أمور أخرى تعترض للصائم في هذا الشهر، فقد يتعب الإنسان ويعطش ويظمأ ويجوع ويتعب جسده ولا يؤجر، كيف ذلك؟ فيغتاب هذا ويتكلم في هذا ويطلق نظره في الحرام ويطلق لسانه في الحرام ويطلق سمعه في الحرام. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث أنه لا يدع المسلم طعامه وشرابه، في الحديث الشيخ عبد الرحمن: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. إذن الله عز وجل ليس في حاجة أن يجوعنا أو يصومنا أو يتعبنا، وإنما ليغفر لنا وليعلم من يخافه بالغيب، لأن الله عز وجل قال: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إذن هذا سبب الصيام لنا نحن، لنتقي الله عز وجل ونوقر الله في أنفسنا ونخاف من الله ونراقب الله في السر والعلن. فالمنافق كما تعلمون أنه لا يصوم. لماذا؟ لأنه لا يعلم أحد هو صائم ولا مفطر، لكن قد تراه يصلي لأن الناس يرونه فيمدحونه بهذه الصلاة، لأنه يصلي للناس ويعمل للناس ولا يذكر الله إلا قليلا، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس. إذن هذه الفوارق بين المسلم والمنافق أو المؤمن والمنافق عبادة الخفاء. فلو أقفل على أحدكم في باب غرفته ومعه أكل وشرب لا يستطيع أن يأكل منه لقمة واحدة. لماذا؟ لأنه مستحضر عظمة الله عز وجل في نفسه، وهذه من ثمار الصيام. صنف آخر من الناس قد يتعب نفسه ثم لا يغفر له ولا يقبل منه عمل ولا يرفع له عمل. من هو؟ المتهاجر مع أخيه أو المتشاجران أو المتقاطعان. فيجب على المسلم كما ينقي سمعه وبصره ويده ورجله في الصيام ومعدته، فيجب أن ينقي قلبه من الحسد والحقد والغل والبغضاء والتشاحن والتشاجر. لماذا؟ لكي ترفع الأعمال إلى الله عز وجل. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الأعمال ترفع متى؟ يوم الاثنين والخميس، إلا المتشاجران أو المتهاجران، قال: أنظروا هذين حتى يصطلحا. وفي الحديث يعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. فواجب على المسلم في هذه الأيام أن ينقي قلبه، إن كان بينه وبين أخيه شيئا فليبادره، إن كان مخطا عليه فيعفو ويصفح لله جل جلاله، أو يأخذ حقه بطريقة سهلة ميسرة لا ضير فيها، وإن كان الحق عليه فليبادر أخيه وليعفو وليستسمح منه وليعطيه حقه قبل أن يأتي يوم القيامة لا ريالا ولا درهما، وإنما حسنة وسيئة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم، ولا يريد الإطالة، ونسأل الله سبحانه وتعالى يجعلنا وإياكم ممن إذا سمع القول اتبع أحسنه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.